عرفتي، vraiment كنحاول نطلع راسي ال moral باي طريقه ممكنه. هي دار كدير لينا واحد les crises ما يمكنش، ما بقاتش بغات تنعس، ما بقاتش بغات تعرف شي حاجة سميتها النعاس. عرفتي، vraiment je suis au bout de ma vie. ما عرفتش ما نقول والله. la fatigue لواحد ال niveau مجهد بزاف. وي كتشوف فيها بحال هكا صافي، ما كنشوف فيها ما عندي ما ندير. هذا حب جديد، حب خطير كيخليك تنسى كلشي. ولكن vraiment vraiment هادشي راه ما ساهلش الدراري. باش نقول لكم profitez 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 وحدكم خفاف خفاف، الخفة زوينه. سيروا جريو ولا سيروا ديروا شي حاجه، سيروا سافروا ولا خرجوا الزنقة كاع. عرفتي شنو اللي مقصحني؟ c'est que خديت la machine ديال البيلات، هاي شحال هي مركبة في الدار ومقاده وكلشي، والله ما ترينيت فيها مرة واحده. عرفتو depuis combien de temps وانا كنحلم بهاد النهار فين غتكون عندي la machine في الدار وفين غادي نقدر نتريني. دابا يلاه كنكومونديو في ال matériel الاخر، ال tapis، باش نقدر نتمشى. مازال ما ترينيتش مرة واحده، ما ترينيتش مرة واحده، مرة واحده. عرفتي فاش كتنعس هكا واحد كنقول صافي، كنولي دايرة كي شي pile électrique، كنبقى كندور اي حاجة خصني نقدر نغسل سناني، نغسل وجهي، نتوضا، نصلي، نجمع la chambre، ندير شي حاجة خفيفة هكا. الحوايج خصهم يتصبنوا اللعيبات، واخا j'ai de l'aide، واخا j'ai de l'aide الحمد لله، ولكن راه ما يمكنش. راه كنلقى راسي النهار داز وانا في نفس الحاله. والله حتى الله يحسن العوان. انا دابا نقولها، ها bonjour ديالكم، ها الشابو ديالكم، les mamans qui n'ont aucune aide، aucune aide، سمحوا لي بغيت نقول aucun soutien، aucune aide، المهم فهمتوني، اللي كيديروا كلشي بوحدهم، وهما الاغلبية ديال الامهات اللي كاينين، من الدار، من الكوزينه، من ال bébé، وكاين اللي خدام وهذا الشيء. لا لا، ما عرفتش واش بنادم يقدر، زعما c'est شي كثير. انا sachant que j'ai de l'aide كلشي وكتجيني القضية قاصحه. et واحد la question، الناس اللي كيقول لك بحال دابا j'ai allaité pendant un an، on est d'accord que c'est pas exclusivement que le lait maternel، ياك؟ Parce que انا pour le moment c'est exclusivement le lait maternel، ولكن كي كديروا ليها عام ما يمكنش غيكون كياكل ال bébé، غتخلطوا. Alors طلقت شعري باش نحاول نقاد شوية القضيه، mais c'est pas mieux. Mais de toutes les manières on a touché le fond il y a longtemps. بيناتناش الحمد لله، شفتوني في جميع الحالات. قلت لكم الا كان كيتفرج فيا شي واحد فشي منصب من هذوك المناصب اللي كيعطيو فيهم les congés de maternité، ال congé de maternité خصو يكون فيه minimum عام، parce que 3 mois c'est pas suffisant، et avec solde bien sûr، ماشي sans solde. علاش؟ حيت والله c'est pas suffisant. انا je parle pas de moi، حيت انا ديال راسي نقدر je peux reprendre quand je veux، je peux arrêter quand je veux، ولكن الامهات اللي خدامين qui sont salariées راه والله تصعيب الحال. اصلا à 3 mois le bébé مازال محتاج لمو، مازال محتاج لكلشي. ماشي كلشي عنده les moyens باش يحط ولادو اي تكون عنده la nounou، ماشي كلشي باغي تكون عنده la nounou، ماشي كلشي. فين غتحط un bébé de 3 mois؟ تحطو في la crèche؟ راه ما يمكنش، ماشي كلشي عنده les mamans ديالو. Comme il y a aussi des mamans باغين زعما elles veulent reprendre le boulot parce que ça les anime، parce que داكشي اللي باغيين هما، parce que اصلا la routine كتطلع في الراس، تبقى غير جالس في الدار ومقابل ال bébé، des fois غتبغي تخرج si tu as les moyens bien sûr. راه مهم. En fait انا بغيت يكون le choix، ما كرهتش يكون le choix ديال الام، الا كان عندها le choix تجلس في الدار وتكون مخلصه، الا بغات ترجع تخدم ترجع تخدم وقادرة وعندها les moyens وعندها اللي قابل ليها وعندها فين كتثيق. هادشي اللي كان مهم، يكون le choix. هذا ما كان.